عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في هذه الحلقه رقم 657، ولا زلنا في محور صلاه العيدين. وهذه الحلقه عن بدايه وتطور صلاه العيدين من الناحيه التاريخيه. يعني ما كانش فيه صلاه عيدين في عهد النبي، وما كانش فيه صلاه عيدين في عهد ما يسمى بالخلفاء الراشدين، بين قوسين الفاسقين ابو بكر وعمر وعثمان وعلي. لكن هي بدات على استحياء في الدولة الأموية. يعني احنا بنتكلم بقى عن القرن، يعني مع نهاية القرن الأول وبداية القرن الثاني الهجري. فالذي جاء في المصادر التاريخية أن الأمويين هم الذين احتفلوا بصلاة العيد وجعلوا لها آذانا وخطبة مثل صلاة الجمعة، وكان الغرض سياسيا بالطبع. وطبعا ليه؟ لأن هم كانوا يتهاونون في الصلاة المفروضة. يعني الصلاة المفروضة خمس صلوات كانوا يتهاونون فيها ويأخرونها، لكن بقى في صلاة العيد عشان خاطر بقى الخليفة يقف ويتكلم أو الوالي بتاعه يقف ويتكلم ويشتم في علي، اللي بيسموه أبو تراب، لازم بقى يعملوا الموضوع ده. زي ما كانوا بيهتموا بصلاة الجمعة عشان خاطر مناسبة يخطب فيها الراجل كل أسبوع ويقول اللي هو عايزه ويقول السياسة بتاعته ويلعن اللي هو عايزه من خصومه إلى آخره. فتقول الرواية أن زياد بن أبيه اللي هو كان حاكم العراق في عهد معاوية هو أول من جلس على المنبر في العيدين وجعل لهما آذانا. ده هو ما جاء في كتاب الوافي بالوفيات الجزء 15 الصفحة 13 لابن أيبك الصفدي. ورواية أخرى تقول أن بشر بن مروان اللي هو أخو عبد الملك بن مروان حاكم العراق هو أول من أحدث الآذان للعيد في الكوفة، فأكبر الناس ذلك وأعظموه. يعني احتجوا عليه، عمل عيد، يعني عمل صلاة العيد وعمل لها أذان وتكبير، فالناس قالت إيه ده؟ وبشر بن مروان ده توفى سنة 75 هجري. برضه ده جاء في الوافي بوفيات الجزء العاشر 153. وابن أبي شيبة اللي هو كان معاصر للبخاري قال حاجة تانية، قال لك أول من أحدث الأذان في عيدي الفطر والأضحى بنو مروان وعبد الملك أو أحد من أولاده. ده جاء في تاريخ الخلفاء للسيوطي صفحة 248. وآراء أخرى تقول أن معاوية أول من أحدث الأذان في العيد، وأنسب هذا الرأي لسعيد بن المسيب. ورأي آخر منسوب للزهري يقول أول ما أحدث الخطبة في صلاة العيد هو معاوية، وده برضه في السيوطي في تاريخ الخلفاء صفحة 317. يعني في كل الأحوال هم الذين اخترعوا صلاة العيد واخترعوا لها آذانا وخطبة زي صلاة الجمعة. وعمر بن عبد العزيز اللي هو كان راجل متدين برضو اهتم جدا بحكاية صلاة العيد المبتدعة دي. فكان في عيد الفطر يدعو أصحابه صباحا ليفطر معهم بتمر أو يأكل شيئا قبل أن يغدوا إلى صلاة العيد. وكان يمشي إلى المصلى ثم يصعد على المنبر فيكبر 7 تكبيرات ثم يخطب خطبة خفيفة ثم يكبر في الثانية 5 ثم يخطب خطبة أخف من الأخرى. وتقول رواية أنه الراوي يقول لك رأيته أتي بكبش في المصلى فذبحه بيده وأمر بقسمته ولم يحمل إلى منزله منه شيء. ولم يحمل إلى منزله منه شيء. وآخر يقول سمعت عمر عزيز يجهر بالتكبير حتى يسمع آخر الناس مع الأولى 7 ثم يقرأ في الآخر 5 إلى آخره، ويدعو في كل تكبيرتين. يعني إذا ده كل واحد بقى بيخترع، يزود تكبيرات، يقول كذا، يعمل كذا. ما هو طبعا يعني إيه، دين أرضي، يعني كل واحد بيقول فيه اللي هو عايزه. جاءت الدولة العباسية، ومن البداية يعني سنة 129 أبو مسلم الخراساني اللي هو كان قائد الجيوش العباسية في خراسان من الأول خالص، واللي هو يعني ابن مسلم الخراساني هو الذي دمر الخلافة العباسية الخلافة الأموية وهزم مروان بن محمد في موقعة الذئب سنة 132 هجرية. بيقولوا إن هو أمر ابن كثير أو ابن كثير مش مهم، يعني اللي هو كان رئيس الدعاة السريين، أمر أن يصلي به وبالشيعة. كلمة الشيعة في ذلك الوقت كانت تعني الجماعة اللي هم مع الدعوة، اللي هي للرضا من آل محمد. مش كانوا العباسيين ظاهرين في الصورة، هم اللي كانوا ماسكين كل حاجة تحت في السر.
فأمر أبو مسلم الخراساني أمر أن نبدأ بالصلاة في الخطبة قبل الخطبة وغير أذان ولا إقامة، وأن يكبر 6 تكبيرات تباعا، ثم يقرأ ويركع بالسابعة، ويكبر في الركعة الثانية 5 تكبيرات، وما يقرأ ويركع مع ذلك إلخ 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 إلخ. وكل ده عشان خاطر يخالف بني أمية اللي كانوا مختلف، كانوا بيعملوا ب4 تكبيرات و3 مش عارف إيه. وده موجود في نهاية الأرب، جزء 22 صفحة 20. معنى كده بقى ان هو جت دولة جديدة، فابتدت تبدل تشريع العيدين. وطبعا ده كله أديان أرضية، كل واحد بيقول اللي هو عايزه. آه، حين تولى الخليفة المعتضد العباس سنة 240 صلى بالناس صلاة عيد الأضحى، فكبر في الأولى 6 وفي الثانية 1 بس، وما قالش خطبة. أوكي، ده في تاريخ الخلفاء السوسي 590. وبرضه السيوطي في تاريخ الخلفاء يسجل أن صلاة العيد أقيمت لأول مرة في جامع مصر في الفسطاط سنة 302. سنة 302 يعني دي أول صلاة عيد في مصر بعد ما العرب ما فتحوا مصر. يعني 302 يبقى معنى كده كان بقى عمرو بن العاص والدولة الأموية خلصت، وجاءت الدولة العباسية، الخلافة العباسية، العصر العباسي الثاني. وده كله مش كان في صلاة عيد في مصر لغاية لما اتعملت سنة 302 هجرية. و بيذكر السيوطي يعني رواية يعني مضحكة طريفة جدا. بيقول لك ان هو في الخطبة الأولى للعيد كان الخطيب كان اسمه علي ابن شيخة أو ابن شيحة، ما أعرفش ومش مهم. فقرأ قوله تعالى: اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن لو أنتم مسلمون. قرأها فقال: ولا تموتن لو أنتم مشركون. يعني أهم شيء أن صلاة العيد لم تعرف في مصر إلا في العصر العباسي الثاني. وبعدين بعد كده لما جت الدولة الفاطمية وحولت بقى الدين الشيعي إلى مناسبات أعياد واحتفالات ومواكب عشان خاطر تتقرب إلى أغلبية المصريين اللي هم كانوا أقباطا في ذلك الوقت عشان خاطر يدخلوا في الدين. فاحتفلت بقى، عملت طقوس كبيرة جدا لصلاة العيد الفطر وصلاة عيد الأضحى، وإحنا شرحناها بالتفصيل في كتابنا عن يعني الصلاة القرآنية للمسلمين والصلاة الشيطانية للمحمديين. وكان البطل بقى في كل الحاجات دي الخليفة، هو اللي بيتصدر المجالس، وبقى في طقوس بقى هايلة جدا للخليفة في صلاة العيد ده والعيد ده، والذبح على ودنه للأنعام والتفرقة على الناس، ومواكب ليس لها علاقة بالإسلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم الحصاد القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.